صبري يا حبيبتي، شوية وغادي يولي عندنا أجمل بيبي في العالم. آه يا راسي، عتقني، هاد الوجع غادي يقتلني. مبروك عليك السي الأناناس، تزاد عندكم ولد كيشبه لباباه. الحمد لله على السلامة، الولد بخير والأم كذلك. الحمد لله، شكرا لك يا دكتور. بصح خليني نشوفه، توحش نشوف ملامحه. واش هو هذا ولدي؟ ما يمكنش اويلي، هذا مالو داير بحال البنانه وعنده نفس القميجه ديالك. اوه، هذا غير من الضوء ديال السبيطار كيبان ليك هكاك. شوف المصابيح طالعه وهابطه. صراحة عيانه مع هاد الاضاءة. شوفي فيا هاد البنانه منين جات؟ واش الطبيب هو اللي ولدها؟ والله ما عرفت كيفاش وقع، يمكن توحمات عيني على البنان بزاف. مشات الثقة، مشى كل شيء، الله ياخذ فيكم الحق. خاصني نغبر قبل ما يعيط البوليس.